درس traitement des eaux معالجة المياه. les sources de pollution de l'eau يعني منابع تلوث الماء. يعني شنو هي المصادر ديال تلوث الماء؟ la pollution de l'eau est une dégradation des qualités naturelles de l'eau. هذا كيتسمى التعريف ديال تلوث الماء. شنو هو la pollution de l'eau؟ la pollution هي تلوث الماء. est une dégradation يعني تراجع في الجودة ديال الماء، الجودة الطبيعية اللي كيكون فيها الماء، تراجع في الجودة ديال الماء. de l'eau provoquée يعني الناتج، هاد التلوث ناتج عن ماذا؟ provoqué par l'homme عن الإنسان et ses activités وعن الأنشطة ديال الإنسان. ses conséquences النتائج هي grave هي نتائج صعبة أو نتائج خطيرة sur la vie على الحياة، la santé الصحة et l'environnement على البيئة. يعني النتائج ديال تلوث الماء هي نتائج خطيرة على الحياة والصحة والبيئة. la pollution de l'eau est due au rejet يعني الأسباب ديال تلوث الماء. la pollution تلوث الماء est due ناتج على شنو الأسباب؟ الأسباب ديالها هي لو روجي يعني الإلقاء، رمي ماذا؟ لي روجي يعني الملقيات أو الملقيات اللي جاية دوميستيك يعني المنزلية، أو أغريكول الفلاحية، أو لا اندستريال الصناعية يعني لي روجي النفايات أو لا الملقيات، الأشياء اللي كتلاح سواء كانت منزلية أو لا فلاحية أو لا صناعية. traitement des eaux potables هنا معالجة المياه الصالحة للشرب. كيفاش كنديرو نعالجو المياه اللي كتكون صالحة للشرب؟ les étapes يعني مراحل دو traitement des eaux potables، مراحل معالجة المياه الصالحة للشرب. هي ماشي بحال المراحل ديال معالجة المياه العادمة. المياه العادمة يعني المياه المستعملة في المنزل، ملي كنبغيو نعالجوها كنلوحوها في البحر، اما هذه ملي كنعالجوها يعني تتولي صالحة للشرب. شنو كنديرو؟ إذا المرحلة الأولى هي لو طاميساج هو الغربلة. المرحلة الثانية لا ديكونطاسيون هي الترسيب. المرحلة الثالثة هي لا فلتراسيون باغ لو سابل يعني الترشيح. هضرنا على لا فلتراسيون اللي هي الترشيح بواسطة الرمل. لو سابل هو الرمل. لوزوناج هي التهوية بغاز الأوزون. لوزوناج كنستعملو واحد الغاز كيتسمى غاز الأوزون. لا فلتراسيون باغ لو كربون اكتيف يعني الترشيح بواسطة الفحم النشط. كربون اكتيف الفحم النشط. لا ستيريليزاسيون اللي هي التعقيم. واخر مرحلة هو لو ستوكاج يعني تخزين دي زو ستيريليزي، تخزين المياه المعقمة. نبداو بالتعريف ديال لو طاميساج اللي هو اول مرحلة الغربلة. لو باس à travers des grilles يعني أن الماء يمر من خلال واحد المصفات et des تاميس مناخل أو غرابيل qui retient تمنع les grosses impuretés. هاد المصفات تمنع الأجسام الكبيرة أو الشوائب الكبيرة ولا النفايات الكبيرة. هذه هي المرحلة ديال لو طاميساج الغربلة. إذا هنا كنلاحظوا هاد المصفات عبارة عن شبكة يعني تحجز الأجسام الكبيرة لي غروز امبورتي. إذا من هذا هو المدخل ديال الماء، كيكون الماء ديال النهر مثلا ديال لاك. هنا كنشدو كنبداو اول مرحله هي الغربله. اذا هنا كيبقاو لنا الاجسام الصلبه لي غروس امبورتي، وكيدوز لنا الماء من هنا اللي هو صافي كيحتوي فقط على الاجسام الصغيره. كنمروا للمرحله الثانيه. لا دوزيام ايتاب هي لا ديكونطاسيون او لا التصيب او لا التصفيق. اذا التصفيق لا ديكونطاسيون دي برودوي كي فورم دو غرو flocons que forment de gros flocons sont introduites
دون لو، يعني هاد المواد اللي كنوضعوهم باش تحدث لنا هاد العمليه ديال التصفيق هي اجسام عباره عن حبيبات كبيره، دي غروس فلوكون sont introduites، توضع في الماء دون لو. اذا باستعمال هاد الاجسام هادي اولا هاد لي برودوي هادي كنستعملوها باش نقوموا بهاد العمليه ديال الترسب. اذا هاد لي غروس فلوكون لي زامبورتي سو كول، يعني تلتصق، هاد الشوائب سو كول تلتصق اسي فلوكون، تلتصق بهذه الحبيبات، et se dépose يعني تترسب au fond في القعر du bassin، في الحوض، في قعر الحوض par décontation. اذا كناخذوا واحد الجسيمات صغيره، هما مواد كتعاوننا على هاد العمليه ديال الترسب. اذا هاد المواد هذه او هاد الحبيبات سوكول تلتصق بهاد الشوائب، هاد لي زامبورتي، et se dépose وتترسب au fond، تترسب في الاسفل. حنا ما غنخليوش هاد العمليه ديال الترسب تحدث طبيعيا، ولكن كنعاونوا avec des produits qui sont sous forme de gros flocons. اذا العمليه كتحدث بحال هذا الشكل هذا، هذه هي لا ديكونطاسيون. اذا كيدخل من هنا لو، من بعد هنا كتكون اون رابيد ميكساسيون، اذا كتخلي هذاك الماء يعاود يدوز لهنايا، اون ميكساسيون يعني بلو لونت، بوي كيهبط لنا هذاك لو هنايا و كتحدث لنا عمليه الترسب لا ديكونطاسيون. هنا اذا هنايا لي بوتيت امبورتي مثلا لو صابل او اي ماده بقات لنا في الماء كترسب هنا وكيدوز فقط الماء صافي من هنا. اذا هذه عمليه الترسب لا ديكونطاسيون. العمليه الثالثه هي لا فلتراسيون بار لو صابل، يعني لا فلتراسيون هي الترشيح باستعمال الرمل، لو صابل الرمل. لو اي فلتري ا ترافير، يعني الماء يرشح باستعمال دي كوش دو صابل، باستعمال طبقات من الرمل. pour débarrasser للتخلص débarrasser l'eau des flocons، باش نخلصوا هذاك الماء من هذوك الرقاقات اللي كنا وضعناهم فيه في الاول في هاد ليطاب ديال لا ديكونطاسيون. اي دي كوربوسكول، يعني من الجسيمات الصغيره نايون با بريسيبيتي، من هذوك الجسيمات الصغيره اللي ما قدراتش ترسب لينا في الاول. اذا كتكون عندنا العمليه، اذا هذه هي فلتراسيون بار لو صابل. اذا كيدخل لنا الماء هنا، ادميسيون او ا فلتري، كيدخل الماء من هنا وكيلقى واحد الكوش سوبيريور اون كوش انفيريور كيكونوا من لو صابل، كيمر هذاك الماء من اترافير لو صابل الاسفل، كيكون هنا فلتري par le sable et puis il passe ici pour être sorti, pour être évacué par là. Et par la suite, on fait entrer un autre eau qui va faire le même tour. La quatrième étape, l'ozonation ou استعمال التهوية باستعمال غاز الأوزون. إذا لو غاز دوزون هو غاز الأوزون ديفيوزي، يوزع دون لو في الماء، يوزع في الماء. لا ديباغاسي يخلص هذا الماء دي بكتيري، يخلصه من البكتيريات دي ميكروب والجراثيم. سولا إليمين، هذا ما يزيل ماذا أوسي لو المذاق، يزيل المذاق، يعني مكيبقاش الماء فيه أي مذاق. إي لي زودور، ويزيل الروائح. إذا لوزوناسيون كتحيد لنا لو إي لي زودور. لوزوناسيون هي هذه. اذا تيكون عندنا الماء هنايا اللي حصلنا عليه بار لا فلتراسيون بار لو صابل، كنعاودو نديرو هاد المرحله ديال لوزوناسيون بور إليميني لي زودور اي لو غو دون لو. اذا هادو هما لي بول دوزون، غاز الاوزون. اذا هنا كنوزعو في الماء غاز الاوزون لازاله الروائح والمذاق. المرحلة الخامسة هي la filtration par le charbon actif، الترشيح بواسطة الفحم النشط. لو كربون اكتيف هو الفحم النشط.
Ce procédé, هذه التقنية, permet de retenir, تسمح بمنع les dernières impuretés, يعني تسمح بمنع الشوائب الأخيرة, يعني آخر حاجة كتبقى يعني في النهاية. de l'eau et rendre l'eau très limpide, يعني كترجع الماء في النهاية صافي جدا. هي آخر مرحلة لتصفية الماء هي la filtration par carbone actif. Voilà le carbone actif. Carbone. كتكون une couche de carbone au-dessous de l'eau et en haut il y a de l'eau. L'eau passe par le carbone actif pour être filtrée pour la dernière fois pour éliminer les dernières impuretés et rendre l'eau plus limpide. كيرجع الماء أكثر صفاء. وكنوصلوا la dernière étape c'est la stérilisation اللي هي التعقيم. التعقيم بطبيعة الحال كنديروه on ajoute de chlore, on ajoute le chlore, مادة معقمة, le chlore qu'on peut trouver dans Javel pour rendre l'eau stérile, لإعادة الماء معقم. puis on le stocke بعد ذلك نخزنه jusqu'à sa distribution, إلى حين توزيعه. نقوم بتخزين الماء إلى حين توزيع ديالو au consommateur, للمستهلك. وآخر مرحلة بطبيعة الحال هي لو ستوكاج دي زو ستيريليزي, هي تخزين المياه المعقمة. كما كتلاحظوا معايا هنايا لو ستوكاج يقدر يكون في دي شاتو دو, puis on peut le distribuer aux entreprises ou bien à des collectivités ou bien des maisons. Pour ici, on voit la première étape de traitement de l'eau. Le prend de lac, il passe aux stations de pompage, et pompage qui peut tirer l'eau de lac, bien de rivière, et puis l'envoyer vers les usines de potabilisation, يعني محطات تصفية. هاد محطات التصفية هي اللي من بعد التصفية كيدوزو فيها كاع هادوك لي زيتاب اللي قلنا في الاول. و la dernière étape هي le stockage في les châteaux de l'eau. في les stations de pompage, on peut utiliser l'eau de rivière directement pour la irrigation dans le domaine agriculture. On peut l'utiliser dans l'agriculture في الزراعة directement, ou bien on va le traiter pour l'utiliser au domaine domestique ou industriel. Par la suite on fait le traitement des eaux usées, يعني معالجة المياه العادمة. المياه العادمة في النهاية تيكون المآل ديالها هو النهر وليس الاستعمال المنزلي. غنشوفوها في لا فيديو précédente. عفوا في لا فيديو بروشين ان شاء الله.